نروح لملف تاني من الملفات بقى اللي لا تقل أهمية عن فكرة الرقمنة، هو فكرة استعداد المحافظات ورفع درجات التأهب القصوى. زي ما قالت منا من شوية إن خلاص يعني بنبشر كل محبي الشتاء إن شاء الله يعني الشتاء على وصول خلاص خلال أسابيع قليلة جدا. عشان كده بدأت محافظة الإسكندرية في رفع درجة الاستعدادات والطوارئ، وده للتعامل مع نوة يعني النوة اللي هتكون موجودة واستقبال شكاوى المواطنين الخاصة بتراكمات المياه والأمطار اللي متوقع ظهورها بالتزامن مع النوة اللي هتضرب محافظة الإسكندرية، بجانب صيانة كافة مصارف وبلعات مياه الصرف وانتشار عربات الطوارئ. احنا معانا دلوقتي على الهاتف اللواء محمود نافع رئيس شركة الصرف الصحي بالإسكندرية. صباح الخير يا سيادة اللواء. صباح الخير يا استاذ احمد، اهلا وسهلا بحضرتك والساده المشاهدين. اهلا وسهلا يا فندم. اهلا بيك يا فندم. في البدايه يعني عاوزين نعرف امتى هتبدا ايام النوة القادمه بشكل عام. ويا فندم هي بدات من يعني امبارح كان عندنا شتاء في اسكندريه طول الليل. نعم. احنا رافعين الحاله من امبارح، احنا مرتبطين بالتوقعات اللي بتجي لنا من هيئه الارصاد الجويه. بناء عليه قبل التوقع ده بالامطار بنرفع الحاله قبلها ب 24 ساعه. نعم. لرفع الحاله المقصود بيها انتشار السيارات كلها بتاعتنا. بس نقدر نقول من امبارح هي يعني فتره الذروه بقى زي ما بيقولوا، او يعني الحاله القصوى للنوة دي. ويعني هل النوة دي هتكون هي اشد النوات اللي ضربت محافظه اسكندريه قبل كده؟ والله يا استاذ احمد انا يعني عايز اكد لحضرتك ان التغيرات المناخيه دلوقتي يعني بقت صعبه جدا وصعب التنبؤ بيها وبكمياتها. نعم. انما غالبا هيئه الارصاد بيدينا بيانات يعني اقرب ما يكون للصح. هم دلوقتي بيقولوا لنا النوة الحاليه دي مش هتبقى جديده قوي اللي احنا فيها حاليا دلوقتي. نعم. انما التوقع من اول الاسبوع الجاي يوم السبت في توقع تغيرات مناخيه وعدم استقرار قويه جدا على الاسكندريه يعني. فاحنا ماشيين معاهم. احنا بقول لحضرتك مجرد ما يجي لنا الاخطار من عندهم بننشر سياراتنا كلها على مستوى الاسكندريه، بنستمر في اعمال رفع الكفاءه وتطهير الشنايش وتطهير الانفاق بتاعه الصرف الصحي وبيارات الصرف الصحي. ناسنا واقفين في الشارع على مدار 24 ساعه، يعني حضرتك احنا ما حدش بيغادر مكانه طول الفتره دي، كل القيادات موجوده مدار 24 ساعه مستمرين في لحد ما تنتهي ان شاء الله حاله عدم الاستقرار دي ان شاء الله. ان شاء الله. طيب سياده اللواء، الحقيقه انه مرفق الصرف الصحي في اسكندريه يعني بيشهد تطور على مدار السنوات القليله اللي مضت وكمان مستمر الحقيقه، وده بينعكس كمان على الاستعدادات اللي ليها علاقه بموجات الطقس السيء. عايزه اعرف من حضرتك يا فندم، هل السنه دي شكل الاستعدادات ازاي، يعني ازاي فكره ترفيق او مرفق الصرف الصحي والتطور اللي حصل فيه انعكس ازاي على الاستعدادات يا فندم السنه دي تحديدا؟ استاذ جوانا انا طبعا بشكر حضرتك على السؤال ده، وفعلا يمكن مش الصرف الصحي بس، كل المرافق الشركات. انا هتكلم بقى على المرفق اللي احنا يعني تبعه الميه والصرف الصحي بيشهد يعني تطور كبير جدا ودعم كبير جدا من الدوله. يعني عايز اقول لحضرتك ان احنا عندنا اسطول من السيارات وعندنا معدات وعندنا حاجات حديثه جدا بحيث ان نتعامل مع النوات، بالاضافه الى تحديث منظومه الصرف الصحي في الاسكندريه. يمكن دوله رئيس الوزراء مخصص للاسكندريه حوالي 1.3 مليار عشان دعم المنظومه. العمل بيتم على دق قدم وساق عشان نتعامل مع اولا رفع الكفاءه والتعامل مع ميه الصرف الصحي وميه الامطار. والمستقبل ان شاء الله كمان هيبقى ميه الامطار دي نستفيد بيها وندخلها في مشروع الدلتا الجديد باذن الله. دي نقطه مهمه جدا يا فندم. سيادة اللواء، عاوز اعرف من حضرتك بقى، هل في تضافر ما بينكم وما بين الجهات التنفيذيه الاخرى؟ وهل في رقم خط ساخن يقدر اي مواطن اللي هو يتصل بيه في حاله لا قدر الله وجود اي شكوى نتيجه هذه النوة؟ تمام يا استاذ احمد. هو طبعا الاجهزه التنفيذيه كلها بتعمل بمنظومه يعني متناسقه جدا تحت قياده معالي وزير المحافظ. نعم. وفي تنسيق على اعلى مستوى بيننا كلنا كجهاز تنفيذيه. احنا يمكن كلنا مرتبطين ببعض بشبكه لاسلكيه، بنكلم بعض وبنسمع بعض، الاحياء مع المرافق مع شركات المرافق كلها مع المرور مع النجده، كلنا سامعين بعض وبنبقى يعني الحدث في وقته على طول، رد الفعل بتاعه بيتم على طول. يعني عايز اقول لحضرتك لو انت سمعتنا كده طول الليل، لو في حاجه مثلا موجوده على الطريق الساحلي عند برج العرب، لو حاجه موجوده على الطريق الصحراوي عند العمريه، لا كلنا سامعين بعض الحمد لله ومتابعين مع بعض. المواطن اللي احنا كلنا في خدمته، احنا عندنا الرقم بتاعنا بتاع الصرف الصحي اسكندريه 175 من التليفون الارضي، 175 من الارضي. في ناس موجودين على مدار الساعه يردوا على المواطن. انما انا برضو بقول للساده المواطنين يعني هم اسكندرانيه وعارفيني وعارفيننا كويس ان نواه اسكندريه لما بتبقى تقيله قوي المواطن بيتصل والمواطن الثاني بيتصل وكله بيتصل في وقت واحد.
يعني يكفي مثلا ان واحد على المنطقه يتصل وهتلاقوا حضراتكم رد الفعل على طول. يعني احنا بنقول ايه دايما يا استاذ احمد، ساعه النواه دي يبقى الغرض الاساسي اولا نمشي المحاور الرئيسيه كلها، والغرض المحاور الرئيسيه المقصود بها الطرق الرئيسيه والطرق العرضيه منها، عشان لو في وسيله الناس عايزه اسعاف، ناس عايزه مطافي، ناس عايزه نجده، بيبقى ايه الطرق الرئيسيه دي بنركز عليها بعد ما نتاكد ان اكيد يا فندم، ومجهود كبير يعني ملقى على عاتقكم في الفتره دي، وهنتابع معاكم الايام اللي جايه المجهودات اللي بتقوموا بيها. اللواء محمود نافع رئيس شركه الصرف الصحي بالاسكندريه، شكرا ليك يا فندم.